Salam alaikum, bonjour tout le monde. اليوم غنشوفوا في la révision des statistiques la variance. هضرنا على la variance، درنا على فيديو قلنا على la variance هو واحد المؤشر كيعطينا التباعد par rapport à la moyenne. وقلنا à partir de la variance يمكن يحسب ce qu'on appelle l'écart type. L'écart type راه هو الراسين كاري de la variance. وشرحنا الأهمية ديال l'écart type، درنا الدور ديالو par rapport à la moyenne. رجعوا شوفوا الفيديو الأولاني باش تفهموا أكثر المعنى ديال l'écart type. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نحسبوا la variance ou l'écart type ماشي à partir من les effectifs NI mais plutôt من الفريكونس ديالنا. هضرنا على الفاريونس، قلنا ودي لا فاريونس الا بغينا نحسبوا لا فاريونس ملي غتكون عندنا سيري بونديري هي المجموع ديال الصوم ديال NI entre parenthèses xi moins x bar au carré divisé par n. سي بون، هاد الميثود استعملناها في بزاف الفيديوهات. اليوم غادي نشوفوا الميثود اخرى par rapport à la fréquence. Donc كيفاش يمكن يحسب الفاريونس par rapport à la fréquence؟ شنو قلنا على الفريكونس باش تفهموا شنو هي الفريكونس؟ هي النسبة FI راه هي NI sur N. سي بون، هذه هي الفريكونس ديالنا. كيفاش كنحسبوا لا فاريونس؟ هي الصوم ديال FI fois entre parenthèses او فاكتور XI moins X bar au carré. ركزوا معايا مزيان، عوضنا NI sur N FI ديالنا. سي بون، باش ما نضيعوش الوقت عطيناكم واحد طابلو كومبلي باش نعرفوا كيفاش نحسبوا هاد الفاريونس ديالنا. عندنا هنا اكس اي لا فاريابل اللي كندرسوا هما لي سالير او ميليي دو ديرام 15000 25000 25000 35000 هادو دي كلاس. سي بون، وعطاونا معاهم هاد ليفيكتيف ديالهم، هادو هما المعطيات اللي كانوا في الاصل. عندنا اكس اي و ان اي. ان اي هما ليفيكتيف ديالنا، يعني عندنا 9 الناس كيشدوا ان سالير entre 15 et 25 بالميل درهم. 15 personnes عندهم un salaire entre 25 et 35. 22 personnes عندهم un salaire entre 35 et 45 etc etc etc. واخا كيفاش كندير باش نحسب الفاريونس ديالي ا بارتير من الفريكونس؟ اول حاجه عندي ان بروبليم هنا. ملي تكون عندي على الشكل هادو فاريابل اكس اي كتسمى فاريابل كونتينيو، يعني في دي انترفال. انا المعلومه اللي نقدر ناخذ من هنا ان 9 الناس عندهم صالير بين 15 و 25، ولكن ما عنديش بالضبط شحال كياخذوا. 9 الناس يقدر يكون كياخذ 15 15.5 16 اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك ما عنديش المعلومه واضحه. اشنو كندير؟ ملي كيكون عندي هاد المعلومات بحال هكا كنصايب سكون ابل سونتر دو كلاس سي اي. هذا هو غيولي اكس اي ديالنا دابا. سي بون، شنو هو السونتر دو كلاس سي اي؟ كنشدو ابور لانفيريور يعني 15 بلس supérieur ديالنا 25 divisé par 2، يعني كنجمع هادي زائد هادي نقسم على جوج. 15 بلس 25 divisé par 2 عطينا 20. نصايب السونتر دو كلاس الثانيه 25 بلس 35 divisé par 2 عطينا 30. 35 بلس 45 divisé par 2 عطينا 40. واش متفقين؟ مي خصكم تفهموا علاش كنحسبوها السونتر دو كلاس، باسكو ما عندناش معلومه واضحه. كناخذوا معيار معدل ديال كل كلاس. دابا نقدر نقول انا 9 الناس كياخذوا 20000، 15 كياخذوا او موين 30000، 22 كياخذوا او موين 40000 اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك كتولي عندي هي اكس اي دابا ديالي كنسميوها السي اي، مي راه هي اكس اي اللي كنخدم عليها. واخا شنو عندي في الفورمول؟ خاصني ندير بعدا اكس بار اكس اي موان اكس بار. اكس بار شنو قلنا عليها الاخوان؟ هي لا موين، وانا عارف ان لا موين شنو كتساوي؟ هي السوم ديال ان اي اكس اي سور ان. دونك غنحسب بعدا لا موين ديالي. دونك شنو غندير هنايا؟ غنصايب واحد الكولون جديده. انا خاصني ان اي فوا اكس اي. قلنا اكس اي راه هي السي اي دابا ديالنا، متفقين؟ دونك غنصايب كولون جديده غنسميها ان اي فوا سي اي، ولا بغيتو ان اي فوا اكس اي. سي بون، شنو غتساوي ان اي فوا سي اي ولا اكس اي؟ راه هي ان اي فوا سونتر دو كلاس 9 فوا 20 180، 15 فوا 30 450 اكسيتيرا اكسيتيرا. انا شنو خاصني المجموع ديال الضرب ديالهم. دونك غنجي ناخذ في الاخر توتال 4560. كلير؟ انا حسبت هادشي الفوقاني. شنو خصني نقسم دابا؟ جو دوا ديفيزي باغ ان. ان هو التوتال ديال ان اي اللي حسبته الاول. التوتال ديال ان اي راه هو 100. دونك غتولي عندي لا موين اكس بار المعدل هو 4560 ديفيزي باغ 100 هي 45.6. دونك انا حسبت هاد لابارتي الاولانيه اكس بار. دابا شنو خاصني اكس اي موان اكس بار. دونك غندير اكس اي موان اكس بار. غناخذ اكس اي دابا ديالي هي
قلنا centre de classe 20 xi 20 moins x bar 20 moins 45,6 il y a moins 25,6 30 moins 45,6 il y a moins 15,6 40 moins 45,6 il y a moins 5,6 c'est bon كنحسب الفرق بيناتهم كندير هاد لابارتي الاولانيه اكس اي موان اكس بار دونك كنشد السونتر دو كلاس ديالي كل وحده نقسمنا بارابور على موين متفقين شنو غندير موراها انا خاصني اكس اي موان اكس بار او كاري باش نحل هاد المشكل ديال لي موان غنصايب اون كولون جديده اكس اي موان اكس بار او كاري شد اكس اي موان اكس بار او كاري تولي عندي هنا اكس اي موان اكس بار او كاري اللي خرج لي في الاولانيه 25,6 نعاود نفكركم كيفاش بدناها شديت اكس اي ديالي ها هي سي اي موان اكس بار عطاتني موان 25,6 دونك شد ضربتها او كاري 25,6 au carré هي 655,36 moins 15,6 اللي حسبناها 30 moins 45,6 ها انتم كنشد اكس اي موان اكس بار ها اكس اي دابا ديالي موان اكس بار عطاتني moins 15,6 رفعها او كاري عطاتني 243,36 هادشي كامل غنديرو هنايا الحساب كيتعاود سي بون انا ما كيهمنيش اكس اي موان اكس بار او كاري انا كيهمني اكس اي موان اكس بار او كاري ملتيبلي باغ اف اي دونك نصايب واحد الكولون جديده نحسب بعدا اف اي ديالي شنو هي اف اي الفورمول هضرنا عليها هي ان اي سور ال دونك غنجي هنايا الا بغيت مثلا اف اي الاولى و اف ان الاولانيه هي 90 ان اي مقسومه على 100 سي بون هي 0,09 الا بغيت الثانيه 15 ديفيزي باغ 100 هي 0,15 22 divisé par 100 0,22 etc و bien sûr total غيعطينا هو 1 متفقين دونك شنو كندير موراها انا خاصني اف اي فوا اكس اي موان اكس بار او كاري ها اكس اي موان اكس بار او كاري حسبناها ها اف اي دابا حسبناها غنصايب كولون جديده غنسميها اف اي فاكتور اكس اي موان اكس بار او كاري يعني غنشد 0,09 اف اي ديالي فوا 655,36 يعني اكس اي موان اكس بار او كاري غتعطيني 58,98 نفس القضيه غنديرها في الثانيه اف اي ديالي 0,15 فوا اكس اي موان اكس بار او كاري 243,36 عطيني 36,5 اكسيتيرا وغناخد التوتال ديالي في الاخر اللي هو 202,6 في هاد الحاله غنكون حسبت لا فاريونس ديالي اللي هي المجموع جمعنا هادشي كامل ديال اف اي فاكتور اكس اي موان اكس بار او كاري حسبنا لا فاريونس ديالنا دابا جو بو كالكولي لي كارتيب لي كارتيب راه هو الغاسين ديال الفاريونس كما قلنا دونك غندير غير الغاسين كاري ديال الفاريونس ديالنا يعني الغاسين ديال 202,63 هي 14,23 سي بون دونك حسبنا دابا لا فاريونس ماشي بليفيكتيف مي حسبنا الفورمول ديال الفريكونس وقلنا الا كون عندنا هذا المشكل ديال الفاريابل ديالنا كتكون في انترفال كنحسبوا السونتر دو كلاس داك السونتر دو كلاس ما تنساوش راه هو اكس اي اللي غنخدم بها من بعد سي بون دونك فوالا سيتي اون فيديو دون لاكي هضرنا على comment calculer la variance des cartes types de fréquence. On verra d'autres vidéos. D'ici là, je vous dis à très bientôt.